السلام عليكم حبابي، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ صحه لاباس؟ كنتمنى كلشي يكون هو هذاك. اليوم جايكم بفيديو جديد بطريقه باش نطبعوا على كاس، ولكن هاد المره كاس في شكل. اليوم غادي نطبعوا على هاد الكاس اللي كيتسمى ماجيك. شفتو كي كيكون كحل دابا في هاد الوقت، مي ابخي ما نطبعوا فيه غتبان لكم التصويره اللي غادي تبان واعره. المهم ديجا هضرت معاكم في الفيديو القديم على حساب العبارات ديال الكاس اللي بغينا نطبعوا فيه، مي غنعاودهم ليكم باش تعرفوا. المهم هنا كندخلوا نيو. المهم انا كنخدم فوتوشوب كي قلت لكم. عندنا 21 في الطول، 9 في العرض، 300 بيكسل باغ انش. كنخدموا بالالوان اس ام اي كا 8 بيت. كنخليو هادو اصلا ما كنقيسوهمش. والخلفيه بيضه، كنفضلوا الخلفيه بيضه على حساب الكاس، ماشي على حساب الكاس، على حساب اي حاجه بحال هادشي في الطبع كنفضلوا تكون الخلفيه بيضه. وكنديروا انشاء. كيكون هذا هو الطول ديال الكاس فاش كيطبع. فاش كندوروه كيجينا بحال هكا. عندي هاد الكاس ديجا ملصقاه حتى هو نطبعو. مي انا بغيت نصور لكم فيديو على حساب كاس ماجيك باش نطبعو فيه. المهم كما كنت ديجا ذكرت لكم، لا ماشي هذا، هذا. بما انني ديجا ذكرت لكم باللي كنخدموا بحوايج مهمين، بيسي امبريمونط. عندنا هاد سكوتش ضروري، كاين ديال القاعد هذا، وكاين واحد اخر سيراميك، مقص باش كنقطعو سكوتش. شنو كنحتاجو عاوتاني؟ والآلة الحرارية. المهم باش نطبعو هاد التصويره في الكاس خاصنا نقلبوها كنمشيو للايماج. جو كخوا بلي كيبان ليكم. نقرب هكا. هيا. المهم كندخلو الايماج، كنديرو ايماج روتاسيون فليب كافا اوريزونتال، يعني خاصها تقلب بشكل افقي، حيت كاين اللي كيقلبها ولكن كتقلب بشكل عمودي. حنا بغيناها بالشكل الافقي باش تجينا بحال هكا. ديجا كنت ديجا خدمت بواحد الورقه طبعت فيها جوج تصاور. بغيت هاد البلاصه ما غاديش تضيع، كنقول لكم الورقه وحده كنخدموا فيها 3 ديال التصاور على حساب الكيسان. هادشي على حساب الكيسان. وان شاء الله قريب ندير لكم فيديو على حساب لي تيشيرت كيفاش كنطبعوا فيهم، شحال ديال الحراره اللي كيستحمل التيشيرت، النوع ديال الثوب. المهم هادشي كامل انا نعطيه لكم بلي ديتاي. المهم وحتى كاينين لي كوسان ماجيك لي كوسان سامبل ساتان. المهم بما ان هاد الورقه ما بغيناهاش تضيع غنديرو فيها برانت. كنمشيو لهنايا البرانت. المهم حنا هنا عندنا عامر الفوق والتحت، غادي نهبطوها للتحت كاع. نحاول نصغرها شوي هكا. هكا ها هي جاتنا في التحت في الطبقه السفلى. وكنديرو برانت صافي كنطبعو، كنتسناو لامبريمون تخرج لينا. انا نوريكم دقيقه. كان طريقي باين انا اللي ضيعتو، يا ندمتي انا على كاع اللي درتو، ريسكيت بحياتي. التصويره خرجات وبغيت
باش نقطعها كنحتاجو مقص. كاين اللي كتكون عنده ديكوب كيقطعو اوتوماتيك ولا كيقطعو بالعبارات. حنا كنحاولوا نخدمو غير بالمقص وكنحاولوا نقطعو وما نخرجوش على الاطار وما ندخلوش وسطو. المهم نقطع ونرجع لكم. بعد ما قطعنا التصويره بحال هكا اشدوها نوريها لكم هكا كتجي هكا مقلوبه، ولكن في الكاس كتجي هي هادي. كنجيبو الكاس ديالنا كندورو التصويره بحال هكا وكنحاولوا نجيبو العبارات ديال هنا يساوي هنا. المهم نلصقو نوريكم حيتاش الا درنا السكوتش العادي كيما قلت لكم ديك النهار دابا في الفيديو السابق، الا درت سكوتش عادي ديال البلاستيك غيتحرق ليا. علاش؟ كنعطو الكاس درجه حراره عاليه بزاف اللي ما غاديش يقد يستحمل هذاك داك السكوتش وغيدوب، وغادي يخليني انا اعطار في الاله باش كنخدمو ما كنظنش تبقى خدامه لينا مزيان. علاش داكشي كنستخدمو هاد السكوتش بحال هكا ديال هذا ديال العود ولا ديال الكارطون، حيت هذا كيستعملوه في العود. ها هو الكاس كيكون بحال هكا صافي. كنلصقوه من كلا الجوانب ونخدمو به. دابا غادي نتحولوا الماكينه الاصليه اللي خاصنا نخدمو فيها اللي هي ماكينه الحراره اللي كنعطو بالنسبه لهذا. ونعاود نعرفكم على الماكينه ديال لي تيشيرت وديال الكيسان. الا كتشوفوا معايا بلي هذه اللي كنزيد فيها ونحل هي ديال الكيسان. كندخلوا الكاس هنا وكنحطوا هذه ديال لي تيشيرت الوسايد اي حاجه مسطحه هي هذه. لا نوريكم الكيسان نعرفكم على ديال الكيسان حيت الكيسان باش كنخدموا دابا. الكيسان كتكون بحال هكا من هنا شفتوها كندخلوا فيها الكاس من هنا ونحاولوا ما يجي الوسط باش ما يترس لينا هاد القبضه باش كنشدوا الكاس ملي نرفعوها ما نلقاوش مشكل باش ما يتهرس لينا. الاغلبيه كيتهرس ليه هذا. انا ما عنديش كيسان مهرسين ليهم. اما نوريكم درجه الحراره ديال المكبس هو هذا. كنت ديجا وريته لكم قلت لكم كيتشعل من هنا. انا ديجا عندي العبارات فيه كنديرو في المود 300 بالنسبه للسيت. طومبيراتور 315 هي اللي كنعطو للكاس. انا بالنسبه لهاد الورق كنخدم 150 ثانيه على قبل هاد الورق حيتاش ما كيلصقش دغيا. كاين اللي كيخدمها ب50 ولا كيخدمها ب100. انا كنخدم 150 على حسب الورق اللي عندك. المهم كنضغطوا عليهم وكنرجعوا نتاكدوا منهم نطفيوها ونشعلوها وكنخلوها راه كتسخن دغيا. ديال الكيسان دغيا كتسخن. المهم نتسناوها بما تسخن لينا الماكينه وندخلوا فيها الكاس ونحاولوا ما نلعبوش بالكاس وسط هنا بزاف. دابا سخونه ما نحاولوا ما نلعبوش وسط الكاس بزاف باش ما الالوان ما يتجروش لينا حيت هي كتكون سخونه وكتعطيها الالوان كتبقى تجرها صافي الالوان بحال كيتشتتوا.
حنا نحاولوا ما نتفادوا ديك المشكل ديال تشتات الالوان ونخدموا بهم هادشي. ونتسناو سوني باش حيت كدير واحد الصونيط طيب بحال هكا باش تقول لك راه صافي الكاس راه سخن. دابا درجه الحراره راه وصلت 290 يعني ما بقى ليها والو 300 وغادي تصوني. هي كتصوني في 300. سمعتوها هي بدات كتعيط علينا تقول لنا دخلوا الكاس. دابا الكاس ديالنا كي قلت لكم كندخلو ونحاولوا ما نلعبوش فيه. وهنا راه دايرين لكم تنبيه في كل بلاصه غتلقاها، تنبيه باش ما تدخلوش يديكم وما تقيسوش حيت فاش كتكون في الضوء حيت كتكون سخونه بزاف. صافي دابا راه بدات كتصوني، غتسمعوني كتصوني يعني خاصنا نحيدو الكاس. كنجيو هنا كنحيدو الكاس ملي كنشوف بلي خاصه مازال شويه الحراره حيت الكاس كيدير العد التنازلي بدا 9 8 7 6 5 4 3 2 1. دابا كنطفيوها من هنا كنجيو لهنا كنخرجوا الكاس. عرفتي كيكون طايب كيكون سخون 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 بالمعقول. انا غنحاول نحل لكم واخا كيكون طايب ما تحاولوش ديروا خشوا الكاس في الماء بارد. كان طريقي باين انا اللي ضيعتو، يا ندمتي انا على كاع اللي درتو. ريسكيت بحياتي واللي نبغيهم وتبعت انا رايي وداني عليهم. شوقت لبويا وامي نبوس ايديهم يا لا وعلى حسرة.